ماشي أي واحد كنضحكو معاه كنسميوه صديق. الصديق الحقيقي كيبان ملي الحياة كتجربنا. مرحبا بكم في قناة كلمة لقلبك. في زمن العلاقات السريعة والتعرف السريع والفراق السريع، بقينا كنطرحو سؤال بسيط: فين هي الصداقة الحقيقية؟ واش هي الضحك ولا الخروج ولا الصور ولا شي حاجة أعمق من هاد الشي كامل؟ الصداقة الحقيقية ما كتقاش بعدد السنين ولا بعدد المكالمات، كتقاس بالإحساس ديال الأمان. إلا كنا مع شي واحد ما كنحتاجوش نمثلوه، ما كنخافوش يفهمنا غلط، وما كنحسوش براسنا دايرين مجهود باش نكونوا مقبولين. راه غالبا هنا فين كتكون الصداقة. أشني اللي كيميز الصداقة الحقيقية؟ الصديق الحقيقي كيكون حاضر في الصعيب قبل السهل، كيقول لنا الحقيقة حتى إلا ما عجبتناش، ولكن بطريقة فيها احترام. كيفرح لنجاحنا بلا مقارنة، بلا غيرة خفية، ما كينافسناش وكيشجعنا. ماشي كل معرفة صداقة، وماشي كل قرب صادق. كاين اللي كيكون معانا غير حيت محتاجنا، وكاين اللي كيبقى حتى ملي ما كيكون حتى سبب. الصداقة الحقيقية ما كتكونش مبنية على المصلحة، ولا على الوقت الفاضي، ولا على المنفعة. كتكون مبنية على الوفاء. خاصنا حتى حنا نكونوا أصدقاء حقيقيين، نسولو، نسمعو، نحضرو، ونكونوا سند. حيت الصداقة ماشي غير ناخدو، وإنما ناخدو ونعطيو في نفس الوقت. إلا عندنا صديق واحد حقيقي راه عندنا كنز. وإلا ما لقيناش دابا ما نيأسوش، الجودة أهم من العدد. وأحيانا أفضل صديق هو اللي كيجي في حياتنا في وقت ما كناش محتاجينه كتر. الصداقة الحقيقية هي راحة، ثقة، ووجود بلا شروط. هي شخص كيعرف ضعفنا وما كيستعملوش ضدنا، وكيعرف قوتنا وما كيخافش منها. إلا عندكم شي صديق حقيقي صيفطوا ليه هاد الفيديو، وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وخليوا لي تعليق واش عندكم شي صديق واحد حقيقي أو لا، ونكملوا مع بعض رحلتنا باش نخليو قلوبنا حية. ونتلاقاو في فيديو جديد نهار الثلاث إن شاء الله بإذن الله. يلا تهلاو لي فراسكم وفي رعاية الله تعالى وحفظه.